السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني في الله، إن شاء الله تكونوا لاباس. اللي مريض نقول له ربي يشفيك ويعافيك ويخفف عليك، واللي صحيح نقول له ربي يدومها عليك نعمة إن شاء الله. كما راكم تشوفوا هذه البيضة الأولى في العش الثاني للموسم هذا في سلاكة الطيور نتاعي. أنا كنت اليوم الصباح كملت لبناتي كما مالفة وعديت للسلاكة جوية 8:15 هكاك، نلقى في هذه الفرخة مسكينة شو الكنارية راهي قاعدة تبيض. والله مسكينة ربي يغفر لنا فرات كي تعبنا أمهاتنا. وهذا الذكر نتاعها راهو يوكل فيها كيما راكم تشوفوا، دوكا يقولها راكي تعبتي بزاف خلي نوكلك شوية تردي الطاقة نتاعك. ربي يخليهم لبعضاهم ربي يصلح لنا ان شاء الله في البيض نتاعهم. هاني فرحانة زعما بالبيضه. فبربي ان شاء الله. دركا انايا نهز هذه البيضة اللي نحيت اللي ولدتها دركا، نحيها نحطها في البريقه كما مالفه، ونستبدلها بالبيض الاحتياطي اللي درت عليه فيديو المرة اللي فاتت، اللي ما درتش البيض البلاستيكي. انا استبدلته بالبيضه اللي عندي. اللي يحب يشوف الطريقة يضغط على الرابط اعلى الفيديو ويدخل يشوف الطريقة بربي ان شاء الله. وكما راكم تشوفوا لهنا الكناريه تاعي راهي في اليوم الثاني وراهي تولد في البيضة الثانية. هي تتعب بزاف باه تولد هذيك البيضة. حنا نوضوا الصباح نلقاو هذيك البيضة نفرحوا بيها نقولوا راهي ولدت لنا بيضة، نكثروا لها الاعشاش مسكينه في العام. normalement 4 اعشاش ما تزيد لهاش فوق 4 اعشاش في العام. لشتا تحب هي تولد مدلها تدوش بعدها على الذكر. المهم دير المستحيل باه ما تزيدش تولد هي العش الخامس ولا السادس، على خاطر تتعب بزاف. كما راكم تشوفوا هاي ما تجي تولد البيضة حتى بالسيف مسكينه. انا هذه الكناريه جابت لي 3 بيضات برك. البيضة الثالثة ما صورتهاش ما كنتش قاعدة. المهم جابت لي 3. اليوم الرابع ما ولدتش، اليوم الخامس ثاني ما ولدتش. تسمى هذه هي اللي عندها 3 بيضات. شوفي البيضة هذه اللي ولدتها درك زيمه، هذاك اللي من هيه القاط اللي كنت حاطته لها في بلاصة البيضة الاولى، وكنزيد نهز لها البيضة هذه ونستبدلها لها بقاط واحد اخر. ولا هنا هذه 3 بيضات كي خلصت خلاص رديتهم لها باه تحضن عليهم ربي ان شاء الله. ربي يوفقنا ويوفقكم. كما راكم تشوفوا راهو العش تاعها مكرفس خلاص مسكينه، يسرقوا لها في خيوط الخيش الاناث الاخرين باه يبنيو اعشاشهم. بربي ان شاء الله نبدل لهم هذو خيوط الخيش بواحد الخيشه هكا ولا tapis. بربي ان شاء الله نقصوا على قد العش ونديروا direct فيه باه نحي عليا المشكل هذا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.